خبر هز العالم. دول غربية كبيرة زي بريطانيا وفرنسا أعلنوا الاعتراف بدولة فلسطين، وبعد كده فرنسا كمان اعترفت بدولة فلسطين. فيا ترى الخطوة دي بداية سلام حقيقي ولا مجرد لعبة سياسية جديدة؟ في سبتمبر 2025 الدنيا اتقلبت في الأمم المتحدة. بريطانيا وكندا واستراليا والبرتغال وفرنسا أعلنوا رسميا إنهم بيعترفوا بدولة فلسطين. خطوة كبيرة جدا خلت ناس كتير تقول أخيرا السلام قرب، وناس تانية تقول لأ ده مجرد قرار رمزي مش هيغير حاجة. في الفيديو ده هنفهم مع بعض يعني إيه أصلا اعتراف بدولة، وليه الدول قررت دلوقتي إنها تعترف بدولة فلسطين، وإيه اللي ممكن يحصل بعد القرار ده. يعني إيه أصلا اعتراف بدولة؟ الاعتراف مش مجرد كلمة. لما دولة تقول أنا بعترف بدولة تانية ده معناه إنها بتديها شرعية وسيادة قدام العالم، وبيبقى فيه تبادل سفراء وفتح سفارات وتمثيل رسمي في المنظمات الدولية. يعني الموضوع مش بسيط، ده فعلا بيغير خريطة السياسة الدولية. يجي واحد يسأل سؤال: طب ليه دلوقتي بالذات بيعترفوا بدولة فلسطين؟ الوضع الإنساني في غزة بقى كارثي، والمستوطنات في الضفة بتزيد يوم ورا التاني. الدول دي حست إن مفيش أي أمل في سلام بالطريقة القديمة، فشافوا إن الاعتراف بدولة فلسطين ممكن يضغط سياسيا على دولة الكيان ويحيي فكرة حل الدولتين اللي اتدفنت من سنين طويلة. طيب مين اللي اعترف بدولة فلسطين؟ خليني أقول لك إن القرار جه الأول من بريطانيا، وبعد كده كندا واستراليا والبرتغال، وبعد ساعات فرنسا دخلت في الصورة، والرئيس ماكرون أعلن رسميا إن فرنسا كمان بتعترف بدولة فلسطين. ودي خطوة تقيلة جدا، لأن فرنسا ليها وزن كبير في أوروبا والاتحاد الأوروبي. طيب هل الاعتراف ده مطلق؟ الدول دي وضحت إن الاعتراف مش معناه دعم جماعات معينة زي الجماعة اللي موجودة في فلسطين. وكمان في كلام عن ضرورة إصلاح مؤسسات الدولة الفلسطينية وإجراء انتخابات نزيهة علشان يبقى في تمثيل حقيقي للشعب الفلسطيني كله. أما عن ردة فعل الكيان فزي ما هو متوقع، الكيان رفض الاعتراف وقال إن الخطوة دي بتخلي الأمور أحادية الجانب وبتضر أي مفاوضات. في مسؤولين كمان قالوا إن دي مكافأة لجماعات إرهابية على حد وصفهم. يعني القرار فتح جدال كبير في العالم كله. طيب إيه اللي ممكن يحصل في الفترة اللي جاية؟ في الحقيقة الاعتراف ممكن يفتح أبواب لعلاقات دبلوماسية أكبر، سفارات، تمثيل رسمي، ودعم للمؤسسات الفلسطينية زي التعليم والصحة. كمان ممكن يقوي موقف فلسطين في الأمم المتحدة والمحاكم الدولية. لكن برضه لسه في تحديات ضخمة زي الأمن والاقتصاد والانقسام الفلسطيني الداخلي. باختصار، الاعتراف خطوة مهمة جدا وبتدي أمل جديد، لكن مش هي الحل النهائي. الطريق للسلام لسه طويل وصعب، ومحتاج إرادة حقيقية من كل الأطراف. والسؤال اللي يفضل: هل الاعتراف ده بداية لتغيير حقيقي ولا هيفضل مجرد خطوة رمزية على الورق؟ مستني رأيكم في التعليقات. وبس كده، نشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.